ما نساوش عاوتاني موهوب انه غادي وكيبصم على موسم جيد، لانه تيتحسب ليه انه نقدر نقول لك خدم، اشتغل، حيت باش ما كديرش préparation في الاول ديال العام كتلقى مشكل. كتلقى مشكل. هادشي كيتحسب ليه، وما لعبش l'aller باش رجع صاب وخدم وعاوتاني ورجع وضيع. وهذوك شوف المهاجم هذا هو المهاجم، حيت انا في العالم شنو المهاجم هو اللي كيكون اغلى من الصفقات. ال défenseur، أغلى من الوسط. حيت هو اللي كيعطيك هو اللي كينفسك كما كنقولوا. هو كيسوق لك ال prime. باش كنت كنماركي انا وكنت سوق ال prime، الدراري كيبقى يقول لي اخويا جبتي لنا فلوس ليه، فلوس ليه. وراه كتسوق راه. L'attaquant اش يقولوا لك؟ تيقول لك شوف انت، حنا غادي نخدموا وانت غير ماركي لينا. انا ما جانيش شي خبر زعما كاين. لا هو يستحق. شوف، انا بالعكس عادي، جاني خبر عادي. علاش؟ لان اي لاعب ديال فريق الرجاء البيضاوي وعنده الثقل ديالو كما تنقول. راه ماشي تجي وتهز ال tenue ديال الرجاء. راه اول حاجة شكون تيشوفك؟ هو الجمهور. الجمهور هو اللي تيدير الضغط على المكتب، جيبو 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 جيبو. واش الجمهور غيكون غلط؟ كيتيوي عنده دراية بابناء ديال البطولة وتيعرف اي صغيرة وكبيره على اي لاعب. اللاعب المدرب اللي لعبنا ضده aller retour كما تنشوفوا عارف تنقولوا الامكانيات ديال اللاعب موهوب واللاعب مبارك. اللاعب مبارك اللي مشى احترف و déjà كانت عنده كان تيلعب مع la sélection، عارف فين كما تنشوفوا عارف عنده هو خبره من الناحية ديال المنتخب. تنظن بان السكيتيوي ماشي جا وعيط عليهم، لان تيشوف بان اللاعبين اللي غادي يعطيو الاضافة للمجموعة اللي نادى عليها، وحتى ال style اللي تيلعب به السكيتيوي بحال ال style ديال الرجاء، تيبغي يلعب كنت نقول لك كره حديثه وعصريه. هذا الشيء غادي يكون صالح للمنتخب المغربي. تنتمنى ان شاء الله باش اللاعب موهوب واللاعب مبارك يمشيو معاهم. يمشيو معاهم كما تنقول الاولمبية. هما غادي يمشيو اخويا ايوب، ان شاء الله غادي يمشيو ويمشيو ويحققوا داك الشيء اللي كما نقول مع المنتخب، لما لا الفوز ان شاء الله بالاولمبيات ان شاء الله. وتنتمناو حتى السكيتيوي من هذا المنبر ان شاء الله النجاح مع المنتخب ديال الاولمبي ان شاء الله. نقولها من هذا المنبر هذا، نلعبوا عليها ونجيبوها، والله ما تروحي. اشنو صاري؟ اشنو جاري؟ كل هادي لا.